الله يعطيكم الصبر. سلام اختي، الله يصبركم. اهدنا الصراط المستقيم. اي اي اي، نتوما باقيين كتبكيو. يلا اللي عنده شي دار يمشي ليها، فرتكوا عليا الشقلان. يلا. اختي البركة في راسك، لا جعل محبته صبر. مالك يوم الدين، إياك نعبد، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط. عيوب بسيطة، سنساعدك أنا وبسيط، أليس كذلك؟ بسيط، سيكون كل شيء بخير. آه، لا فائدة يا سبونج، يجب أن أواجه الأمر. سأرحل عن قاع الهامور لأنني فاشلة. لن ندع ساندي ترحل هكذا. ماذا سنفعل؟ ألا يبحثون عن اختراع؟ بلى. لنبدأ في الاختراع. هيا. الياس، نوض كاع، نوض نوض. يجب أن نعمل بجد. نعم، اخترعت اختراعا. عصا. وبدر. يمكنك أن تكتب أو ترسم. بعد. بعد، نوض نوض. اخترع. ماما ماما، صداع شطاري ماشي، نوض. زجاجية طوبية. بدر، فيق، راه الجوج هادي حتى فين غتفيق؟ المصباح اخترع. فيق، انا باغي نموت. فيق سطار. هذا الاختراع صعب أنا. سينجح، اخترع. نوض تسرى الياس. موازيا. واخا ما. شد الوقت هادو مازالين ما فقتوش، شد الروينه هادي. وفيق. وما باغيش نفيق عباد. وفيق. وباغي نموت، باغي نموت، بعد مني. ولا قوة الا بالله، فيق. بعد مني، بعد مني الوالده، بعد مني، خليني محتار. الصباح والدار باقا مرونة، تقعد خنجمعو الدار. نوض خنجمعو البيت، شحال من مرة نقولوها. يجي شي حد ما يلقى فين يجلس. هاكا وليدي فطر، الله يرضي عليك. شحال من مادة باقي ما بريباريتيش دابا؟ وحده. لا وحده، ايوا الله يسهل عليك. امين. دير راسك في الباك هاد العام باش تشدو. ان شاء الله. شي وحده راه مقابله التليفون. ياك وليدي فطر. صباح الخير وليدي. صباح الزفت، فين هو الفطور؟ اي اي اي، المعاق وليتي كتجلس حدا الوالده، نوض قاعد. خلي الدري يفطر في خاطرو. نوض قاعد، المعاق اللي ولدك، نوض ترك المعوقين. لا حول ولا قالك. قوة الا بالله. غتشوف فيا شد الخبز كاري باش شوف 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 شوف، هو عاطيها المحرش، انا عاطياني خبزه كارمه، غتشوف فيا. فين هو الموس عاوتاني؟ نوضي جيبي الخوك موس. الله يلقالك. الله ينجيها. شوف الخبز كيدير. واش فيقتي الجوج وباغي الخبز يبقى سخون؟ شي غديروا؟ انا مبقيتش باغي نفطر كاع. الحل اللي غديروا معايا هو قسموا معايا الورث، عطوني حقي، خلوني نمشي ندبر على راسي ونشوف شنو غندير. اش من ورث؟ الورث ديال با الله يرحمه. لا حول ولا قوة الا بالله. ما صافي. بغيناش هادشي ولدي نفرتشوا العائلة، خلينا مجموعين الله يرضي عليك. ما كاين لا عائلة لا والو، هادي عائلة هادي. نتوما تفطروا تخلوا لي انا فيقتي الشيخ. الجوج يا بدر، فيقتي الجوج. تخلوا لي ما نعش. حتى الجوج نعس، ماش في الليل نعس. تبقى انت وهاد الدريه هادي غيخرجوا عليكم دوك التليفونات الليل كامل والنهار كامل، وانتم وليدة عايشين وجهكم وليدة، انا التليفون. بغيت رزقي. واش قلت شي عيب؟ انا باغي نتزوج. خليونا مجموعين، الله يسهل عليك، تجيبها تجوج، جيبها سكنها معانا. لا، انا باغي نتزوج وباغي ندير داري بوحدي، عطوني حقي ولا غندير شي حاجة في راسي. المهم راه غدا غنهضر مع المحامي، غيجي غيقول لنا شنو هو كاين. يجي المحامي فرا باغا تفرتك العائلة، انا وليداتي يبقاو حدايا، بغيتي تزوج الله يسهل عليك. ربحي بهم هذوك الولاد، انا ديروا بحال ما ولدتونيش. بحال ما ولدتونيش. ونعرفش هاد واش هاد ولاد واحد معوق، والله يرضى عليك أولاد. واحد معوق، وحده جالسة نهار يهديك كامل أولاد، وهي شاده والله التليفون، يهديك. واتساب، فيسبوك. حيدتي داك التليفون. عائلة كي دايرة. المهم نهار غادي يجي المحامي عاد غنجي انا لهاد الدار وغنشوفوا هاد الرمانه كيفاش غادي تحل. شوفي يا بنتي شكون تيدق. ماما المحامي. قولي ليه تفضل يا بنتي. دخل سيدي. شي كاس ديال ما فيه السكر سخين. واخا. زيد يا بنتي زيد، الله يرضي عليك. شكرا شكرا. صافي جمع ادواتك، نوض نوض لبيتك. بلا شكل العائلة كلها مريحه هنايا. بلاتي وليدي نعيط على بدر. بدر يلا سيدي طلقنا الفراجه، وريني شنو عندك. هي الاولى سيدي. عاود السيد. طلقنا الفراجه، انت اش كيخربق؟ لا انت واش سيدي. هذا هو المحامي؟ هذه امانه، الله يجازيك بخير، خليني نخدم الخدمة ديالي. خليه يقرا لنا الوصية يا وليدي، خليه يشرح لينا شنو كاين. شرح. دير عقلك، اسمع مزيان السيد اش غيقول. يلا تصنتوا ليا مزيان وعطيوني ودنيكم. الحاج قال Il est très important que nous allons entrer. وا très important، ودرج معانا. خليني ندير خدمتي الله يجازيك بخير. الحاجة تكلفي. هذا اش نقول لك، قرا ماشي تحشمنا مع الناس، خلي السيد يقرا علينا الوصية. واش انا باغي نعرف الوالد اش مخلي ليا ولا باغي نديروا ليا محاربة الامية؟ شوف يا اما غتقول لي شنو كاين ولا قطع عليا التخربيق هذا. هادو هذيك راه ما كيحشمش. كنت حشم، خلي السيد يقرا علينا الوصية خلاص. وقرا بالعربية. السيد يترجم ليه. انا وجه الحاجة، كون ما كانتش الحاجة كنسول تاعنا. الحشمة هي هادي درتي لنا مع الناس. الحاج قال لكم راه من الصباح انت قالب الورقة وكتقرا عليا الفرونسي. الحاج قال لكم هاد الورث ما غاديش يتفرق. شنو هو؟ هاد الورث ما غاديش يتفرق كيف سمعتي الكاسول. علاش يا وليدي؟ اللي تعرفي علاش الحاجة هاد الورث لا ما غاديش يتفرق حتى ينجح السي الياس في البار ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. شنو هو قلتي؟ كيف سمعتي؟ تمام تيرا لالي ولا شنو؟ انا نتسنى هاد المعوق تنجح في الباك. هنينا. لا انا ما موافقش على هادشي، وزيدون هاد الوصية هادي شنو بعد مني؟ مزوره فهمتيني، وهذا نصاب كبير. نوض اخويا بعد منا، نوض عطينا ابتسام. حاجة très important très important، زيد درك على وجهك. يلا والله يسندك. دعيني انت فين قريتي المحاماة؟ فين ها؟ انت فين قريت؟ الحاجة نهضر عليك. اهدى الله يرضي عليك يا وليدي. شنو شحال هذا؟ انا نخلي لكم الدار. يرجع ما تمشي البيت يا بياتي، دورت معايا خضراء خرجت لها حمراء، شيشت معايا خضراء يا لها حمراء. ما تمشي للبيع يا بياتي، دورت معايا خضراء يا لها حمراء. فين جيتي؟ انا معاك. شنو معاك؟ ما هي لحيتي ديك السنة اللي لقيتي. هاي هاي سلعه والعاقه. علاش من سلعه ولا انا كنعرفك هذيك العياقه ديالك. السلام عليكم. السلام. فين ابو بيدرو؟ انا لا هاني الله واش داكشي تما. واحد يا ساتر. شوف قربت على شي وليه تاني ولد كلب. مزيان. كنصم غطلق علينا الصاك هاد السوس. نعم. عرفتني كنت عارفك انا حقاك تحقر على الوليات ولد الكلب. تاني هاد العجب شحال باغي فيه؟ غنحقر على الوليات وانت حاقر ليا على واش انت خدام معايا كياخذ راسو هاد راه كياخذ راسو. مكياج اش 20 درهم. 20 درهم راه ماشي طريفه حتى حجرتك ثقيلة، وانت عاد تقول لي ديك 20 درهم راه نسمعش، راه كنحترمك على وجهك. دابا مش غتخدم معاك بحال هاد الطوكيمون. مالك اصاحبي ما كتحملنيش مالك؟ انا عطينا ديك الطريفة دابا شحال سمعنا. نعطيك شنو تعطيه؟ هاكا المكياج سير دير اختك. شي طيب ماركي. شنو هو؟ شوكر راه كنحترمو على وجهك. انت منك اللي فرقع مو اللي فرقع. نوض قاعد نوض نوض. كبيدر وليت كضرب. حيد غير هذه يمين. سير حي سير حي. كنعمرو مع البراش. جي الحبس. نوض حيد التغير بحالاتك حيد اليمين. البراش كيجيو عندي انا اللي بقى يجي عندي انا نفرقع امه. الو خالتي. الو وليدي شكون معايا؟ معاك صاحب فاضل. ياك لاباس؟ المهم راه فاضل زاد عليه الحال ودينا للسبيطار، داروا لي العملية على قبل كلاو كلاو كلاو. الله يا ولا يا ولا يا ولا يا ولا يا ولا يا ولا. Gonna regret. وبدر ما عارف حتى شي حاجة من مورا هادشي كامل، شكون اللي عطية الكلوه ولا شكون وقف معاه ولا شكون عاونو ودار فينا هاد الحالة كاملة. ولكن خصو يعرف اقرب وقت هادشي اللي طرا وشكون من مورا هادشي كامل باش يعاون خوه على ديك الوصية، حيت الا مشات حتى ديك الوصية ما عرفهاش ما غاديش يتهدن ويتكرم باش يعاون خوه. حنا بغينا خوه اللي يوقف معاه، اللي يكون بجنبو، يعاونو على الباك. كيفاش غنديرو الياس يجد الباك؟ كيفاش غنديرو تنحقو داكشي اللي تمنيتو؟ اقرب وقت هادشي اللي جرى وشكون نتوما؟ الوالدة نوض كاع كاع نوض كاع كاع نوض نوض هو قالت شنو هو هنينا. لا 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 انا ما سمعنا اخبار الخير في هذا النهار وصافي. دار رجعوا داكشي اللي كان كيتمنى باك. بوقوصة. انت مالك؟ اش هادشي جاي في يدك؟ نشوف. هادي حلوة على قبل خويا الياس نجح في الباك. ما تقولها حتى واحد. هادشي شوف شوف. يلا خبي خبي، دخل دخل. مالك مالك؟ مشيت اليوم المدرسة فين كيقرا الياس ما نجحش. اش تقول؟ خدمة عام مشات في نهار واحد. وهادي الصراحة صافي. لا حول ولا قوة الا بالله. مشيت لهاديك البلاصة اللي كيعلقوا فيها الناس اللي ناجحين. خويا راه نجح. بصح الله يفرحك وليدي. ساره واش بصح؟ ايه نجحتي او بال mention. الحمد لله. سلام سلام، مبروك مبروك اخويا، فرحت لك والله الا فرحت لك. راه في اخبارها، راه قلت لك قبيلة. الله الله الله، شحال فرحنا اليوم. مبروك مبروك عليكم، الله يفرحك وليدي كيف ما هو سيدي ال cadeau من عندي، ها هي الحلوة ديال la crème اللي كنتي كتقول لي. الحمد لله الحمد لله. مبروك علينا. ونزيدكم، انا راه سمعتكم داك النهار فاش كنتي كتهضري انت واختي ساره. ايه سمعتكم. وعرفت بلي انا دابا حي وجالس معاكم في دار خويا الياس اللي عطاني الكلوه ديالو، خويا اللي كنت دائما كنقول ليه المعاق. انا هو اكبر معاق، انا معاق ذهنيا. بغيت نطلب منكم السماحة، surtout خويا بغيت نطلب منك السماحة. اسمح لي يا خويا، عافاك عافاك اسمح لي. بشوية. السلام عليكم. وعليكم السلام. ودي دار با الحاج العربي. با الحاج العربي؟ با انا الله يرحمه. ولكن راه الوالد ديالي هذاك راه مناش وحنا كنقلبوا عليه، يلاه عرفنا دار. شنو هو؟ باك تا؟ اش كتخربق اش كتخربق؟ راه الوالد ديالي هذاك. انت دابا راك خويا عمي، الرجولة. ديما تيحقروا عليا في المدرسة، غنديك معايا مقدر، ملي ديما معايا نطلق عليك. ما غاديش تقولوا لي مرحبا ومرحبا بيا، غنمشي نشوف خالتي. اجي لهناش من خالتي. اشنو كاين؟ اش واقع ولدي؟ اش طاري؟ قال لك خويا. قول لي خويا؟ خو من؟ واخوكم انا وانتي خالتي. خونا؟ شنو قلتي خويا؟ لا ما يمكنش، هادشي راه ما دخلش في السيناريو يوسف. بلاتي الوقت اصاحبي، الوقت الوقت على الوقت.